اليوم ان شاء الله غادي نشدو طريق الناظور، ولكن علاش غادي نمشي للناظور داكشي تعرفوا معنا في هذا الفيديو. السلام عليكم الدراري، تبارك الله عليكم، نتمنى لكم كاملين بخير، نتمنى لكم كامل بصحة جيده. ما تنساوش الدراري، تحياتي لكم كاملين فين ما كنتوا واحد واحد. تحياتي لكم بعد الفيديوهات اللي درت لكم كنتوا تفرجوا فيهم، les reels، les shorts نتاع اليوتيوب. تحياتي لكم شو الاعماق ديال الاعماق، راه كنتم الدراري. ما تنساوش ديروا لنا واحد abonné، واذا كنتم جداد ديروا لنا abonné، كنتوا ناس قدام ولاو حيدوا abonné ولاو ردوها باش يبقاو يطلعوا لكم notifications ديال les vidéos ديالنا. ما تنساوش تخليو شي تعليق زين، ندخلوا عندنا الانستغرام وغادي نمشيو ان شاء الله للناظور. ولكن علاش غادي نمشي للناظور؟ ان شاء الله نضربوا تما واحد الدورة في الناظور، شحال هادي ما مشيناش، وكنت مشيت لها سبق اللي مشيت لها وما كنتش نصور les vidéos. غادي نمشيو ان شاء الله اليوم نضربوا فيها واحد الدوره، نتفرجوا تما واحد المقابلة ان شاء الله، مقابله شيقة ان شاء الله. نمشيو تما صافي من بعد ما ديكيزينا دينا الباكتوس ديالنا، فهمتوني، نضربوا النضاضر. هاي هاي هاي، شو شو شو، ما كاش اللعب، ما كاش اللعب، ما كاش اللعب. ان شاء الله كنت ناوي نمشي للناظور بالموبيله، فهمتوني، ولكن جاب الله نضربوا لها، نمشيوها بالطاكسي، غادي نمشيوها بالطاكسي اليوم. اخرى ان شاء الله الى كتاب هذوك النواحي ديال الناظور، النواحي تاع الحسيمه، النواحي تاع السعيديه، النواحي تاع كابدور، كاع هادو غادي نضربوهم ب la moto. غادي ان شاء الله نضربوهم ب la moto، نضربوا فيهم شي دورات ان شاء الله وشي فلوغات، وموراها غادي نشدوا الطريق تاع الغرب هاد الجهة هكا، عاوتاني نشد ديال جراده. المهم كاع شو هاد الجهة تاع الغرب منا والجهة تاع الشرق كاع غادي ندوروها بالموبيله، نضربوا فيها دورات ونضربوا فيها فلوغات ان شاء الله، ونضربوا فيها فيديوهات. بني العمل سيدي، فهمتوني، وبني راكم عارفين كما كانت بكري هي الكويت ديال المغرب، كانت عامرة ب l'essence وكذا، كانت محركة القضية. دوكا وصلنا هنايا، الناس كانوا مريحين في دوك الشويه اللي فيهم الربيع وكل شيء، ولكن لا غالب هاد الوقيته ماشي ديال الترياح تما، هاد الوقيته خصك تمشي للبحر وتقصد البحر. لقيت اخوتي راه واحد الحراره، انا كنت غادي نجيب الجاكيطه كل مرة مع راسي، انا كنت غادي نجيب الجاكيطه، راه ما يمكنش والله ما يمكن، ما يمكنش. وهاد الفيديو هذا ما تنساوش بمشاركة واحد من القدماء المحاربين معنا، هو السي هشام، والله يصورنا لقطات. السلام عليكم. والسي اسامة تا هو راه منا، راه معنا في هاد الرحلة هذه ان شاء الله. هذه والله الا شوف، والله الدراري الا ما كذبش عليكم، والله كنت ناوي نديرها ب la moto، ولكن قلت شنو نستكشفوا بعدا القضية ب l'auto، نضربوا حسابنا فين كاينين البومبات، لقيت على حساب l'essence نشوفوا كاين العبار ديال البومبات، عاد موراها نديكم ان شاء الله ب la moto، نضربوا تما دوره ونوقفوا فين ما بغينا كما درنا في الفيديو اللي فات. واخيرا وصلنا خوتي بعد عناء طويل مع الطريق، راه شي 140 كيلومتر، راني نقول لكم 140 كيلومتر. شوف الاستاذ ديالنا صورنا شي سينماتيكات، شوف فتنا على بزاف ديال المناطق في الطريق الساحلي، ما غاديش نقدر ندير لكم كل حاجة ونقول لكم سميتها، غادي نجمع لكم كلشي في cinématique، غادي يكون هو اطول cinématique في القناة عندي. تحياتي لكم، رانا وصلنا. الصراحة كاين الحضور الجماهيري مع هاد الضجيج هذا وهاد الهرج، ما كنتش قاعد تسمعوني، ولكن كاين الحضور الجماهيري. انا جبت الكاميرا باش ندي شي تصاور من هنايا ولا لقطات، وراكم ان شاء الله الله يسهل الامور. واخيرا كملنا هذا الماتش هذا، مشى لي الصوت مشى لي، المهم راكم تما سلب التعادل 1-1، ولكن الصوت ما بقاش عندي الصوت. ومن خلال الزيارة ديالنا لهذه المدينة هذه كنجيو نشوفوا غير ال terrain، حتى المرة اخرى ان شاء الله نجي نشوفوا المدينة نيشان ونريحوا في شي بلايص اخرين ان شاء الله. وهذا ما كان، وعييت فهمتوني دوكا، عييت في هذا الماتش هذا. كل مدينة وعندها le charme ديالها، وانا مشى لي الصوت ديالي، شوف تنمشي للدار ان شاء الله، وتحياتي لكم. سي المونتاج شخصيا هو اللي راه مريح معكم دروكا. المهم راه ملي كملت الفيديو تاع الناظور في المونتاج ديالو بقى لي غير هاد la fin ديال la vidéo. بغيت نقول لكم بلي كل مدينة كتمشي لها وعندها كما كنقولوا le charme ديالها، وعندها البلايص ديالها اللي خصك تمشي تزورهم، وعندها الجو ديالها وناسها. تما ملي مشينا نتفرجوا لواحد الماتش، ما يمكنش نصور لكم المقابلة كما راكم عارفين، بقى هكا نشاد التليفون نصور المقابلة وانا جاي على objectif انني نصور تصاور. خديت دوك التصاور اللي عطاتهم لماليهم، من موراها صافي كي قبض دوك التصاور عطاتهم لماليهم، ما صورتش انا الماتش ولا شي حاجة، بقيت نتبع المقابلة حتى صوتي مشى. المهم راكم شفتوا كلشي بالفيديو. وبطبيعة الحال عاوتاني ملي كنمشيش بالاله ديالي العزيزه، la moto ديالي، ونبقى ندور وندور ونبخشش منا ونبخشش منا وندهصص في بنادم ونمشي منا ونمشي منا ونمشي منا، راني ما كنجيب لكم شي لقطات اللي هما زعما بزاف، يعني الغوابي والحفاري. المهم داكشي اللي نعرف نديرو ما مشيتلوش، مشيت غير للمدينه، مشيت direct لل terrain، تفرجت الماتش وصافي، هذا ما كان. يعني ما مشيتش لدوك الغابات والحفاري والجبال، راكم تعرفون انا نمشي غير فين ما كان شي مصيبة كحلة انا شاد ديك la moto غادي لها. ان شاء الله مرة اخرى غادي نديروها، غادي نشدو دوك الطريق ديال دوك البحوره من ديك الجهه، بقى يبان لي البحور عجبوني من تما، ما كان غير شاطئ، المهم ندير الشاطئ كدا. راني ضارب عليكم هاد النظاظر راهم ديال المونتاج، ما عندهم حتى علاقه، ما كنخرجش بهم، كنخدم بهم في PC. وفي التالي ديال هذا الفيديو بغيت نقول لكم باللي كنشكركم كاملين واحد واحد اللي وصل معنا حتى لهاد البلاصه، حتى لهاد الدقيقة هذه. ما تنساش تماركي la présence ديالك بواحد j'aime، واحد commentaire ان شاء الله، ودير معنا اشتراك الا بغيت تشترك، وتحياتي لكم. المهم شوف، دوخني المونتاج، راه شي 2 ديال الليل دروكا باش نكمل لكم هذا الفيديو باش نحط لكم ان شاء الله في السيمانه. المهم السيمانة كي السيمانه، نتوما ماكمش عارفين فوقاش، المهم كي غادي تحت تلقاو الفيديو. هذا الشيء ما كاين، والسلام عليكم وتحياتي. نسيت، واخر محطة غادي نخليكم في هذا الفيديو مع cinématique ديال les personnes slow motion، راكو تما غادي نبقاو نديروها مرة مرة في التالي، لا صورت انا كنساها. المهم شوف، personne slow motion، راكو تما.